في بلادنا السعيدة كنعتبروا الطبيب جزار والمحامي شفار والبوليسي حكار. قلت الشيء اقدار وكثرت الفلوس مولاهم شفار. الشاب الفقير خطر واللي لاباس عليه من الاشرار. كنعتبروا الزواج والمسؤولية اختيار وغادي نتحملوها واحد النهار، ولكن قبل خصنا نديرو الدار والطوموبيل و les accessoires، حيت هادشي ولا يتاخد بعين الاعتبار. في بلادنا السعيدة بيناتنا كنتشكاو من كل شيء، ومع البراني نساو قلة الشيء ونوليو عايشين في زينة البلدان، واللي هضر علينا نشبعوه سبان. وشنو ماشي حنا عندنا الفوسفات وال TGV، اخبارنا كله في شوف تيفي. عندنا حكيمي وبونو وامرابط، معدل الانتحار الحمد لله عندنا هابط. في بلادنا السعيدة تبغي تفهم تسطى، الاغلبية عايشين انفصام الشخصية، ما عارفين شنو باغيين وما عندهمش هوية. وعلى الاقل نتصالحوا غير مع راسنا، نخليو علينا البشر وندخلوا سوق راسنا. الا فهمتي ال message برافو عليك، والا ما فهمتيش الله يهدينا ويهديك. بلادنا السعيدة الخطا ديما ديال الاخر، ديال الشتا، ديال الطوبيس، ديال الفاخر. اللي درناها كنقولوا عليها حاسديننا، واللي ما درناهاش حتى هي عليها حاسدين. وكان كانت الظروف وكان فين وصلنا، ولكن الواقع كان قدرنا، كان شلا ما درنا. حنا عارفين راسنا كيف دايرين، واخا نبغيو نغطيوه واقعنا راه حزين، ولكن كنبغيو بلادنا واخا يكثروا العيوب. وكيف ما كان الحال كتبقى هذه بلادنا السعيدة.